كيفكم يا حلوين؟ هلا والله بكم، هنيئا للفوز للمنتخب المغربي. وشوف الاجواء، والله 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 فرحت كثير عشان الشعب، شعب متتنفس هي الكره، والكره اليوم تاهلنا الربع، وان شاء الله مازال غنضربوا البرتغال، وهذا العام ان شاء الله غنمشيو حتى ال finale، وديما مغرب ان شاء الله، مازال مازال. الحمد لله، مبروك علينا واحد الفوز تاريخي اللي كان من اللي فنا واحد العقبة اللي كنا في 1986 اللي ما حققناش كاع، وهذه لاول مرة اللي غندوزو ربع، وهادشي اللي كيبقى تاريخي جدا. وكنبغي نشكر جميع الطاقم التقني ديال المنتخب المغربي، وشكرا جدا للاعبين وال coach ديالنا وليد الركراكي. تبارك الله عليك راس لافوكا. انا اول مرة كنتفرج في الكره، تفرجنا فيها مجموعين انا والوليدات وحنا فرحانين بزاف، وديما مغرب والله يخلي لنا الملك. مبروك علينا اختي، ربحنا، ضربنا الصبليون، العقوبة البرتغال ان شاء الله. ديما وديما مغرب وديما مغرب، عاش الملك، الصحراء مغربية. الله يجعلها ديما فرحه ان شاء الله، دائما ان شاء الله، الله يطولها فرحه دائما ان شاء الله. كنتمناو من الفريق ديالنا كما درنا هذا الفوز، بغيناهم الله ينجحهم والله يوفقهم في المسيرة ديالهم والله يسهل عليهم، وديما مغرب.